لكن قضية التحكيم يحتاج إلى تطوير أفضل سواء من الساحة أو من الفار، وهذا وجهة نظرنا فيه. نعم أو لا، نجح الفار في الكويت أو لا؟ بنعم أو لا بس؟ لا طبعا ما نجح. ما نجح الفار؟ كلش ما نجح. تمام.